عمي الكحاب هسه يعني ماكو هيجي كثرانات، يعني متروسات ترس، ما تعرف منين ام فهد وهاي الثانية وطابيت بالواسطة منين غير افتي مثلا منين قاعد يجني. عمي لو باقين على همسة مال 50,000 وتعرف له كم ضابط خايس. عمي رحمه هذني هسه قامت كلها نواب، كلها يعني نواب ووزراء، والكعبة الامة محترقه بشرفكم. يعني بلد وزير تمشي قحبه بشرفك، ضابط من كسخت رتبتك تمشي قحبه، يعني هذا هاي حكي هسه تحكي يقول لك مو الكل، والله العظيم مو الكل، والله مو الكل، بس الاكثرية. عمي ايش بيكم صدق كذي من كسخت وظايفكم عن ابو شو اسمه انتماءاتكم. رجعونا على همسة، نريد بس همسة وضباطها الخمسة. رجعونا على همسة، ستر الله على همسة، ستر الله على همسة. خلينا على الضباط، على كم ضابط يجي نقيب، من هنا ملازم اول، من هنا رائد. هالامور هسه لا تطورت كل لواء وعقيد وعميد والكعبة والامه. رجعونا على همسة، نريد همسة. همسة رجع للساحه بشرفك، رجع للساحه عم، ستر الله عليك، ستر الله عليك، ستر الله عليك، رجعي بشرفك رجعي. زين لان خيسه من وراك طلعن ما تعرفين شلون. تذكروني بقيقو من كان يوزع شاي وبعدين صار بعد واحد شاي. يا ولد شبابنا اي واحد يجي، انا مو قصدي يعني على شخصية مهمة انه كان يوزع شاي لو هاي، لا، بس انه ولد صاحبنا كنا نشتغل بمعمل احنا وكان يبيع شاي، وفجاة ما تعرف شلون صار صاحب شو اسمه كلمة وحكاية وهالامور. فانا مو قصدي احد ولا احد يفرها السالفة، وقعدوا وستر عليه. لو يجي ما ادري ترى هو مبين يا اخي، هو واحد كان شو اسمه يوزع شاي وصار صاحب كلمة، صار صاحب قرار. راح بلعنا يكرم الله. وعلى طار الف مبروك لمنتخبنا. روح انه بقيقه يقول انه شاي ابد مو عليه يعني.